ما ظل وكت، أنا لازم أبدي أقرأ. الو، سينما؟ يلا هسه عاد راح اجي. من انت؟ انا الملك صالح. لا تشوفني ملابس ابيض، بس هذا مو لبسنا، يعني مو الا ابيض. انا ظهرت لك على مود انصحك، اصدقائك ما يفيدوك، دراستك اللي تفيدك. هاي شنو؟ مستمعين ما تقولوا لي؟ انتوا تستحون؟ بابا قوم اطلع تونس، سوي لك سالفة، يا ما تخشى انت وياه، قوم قوم عوفه، السوالف ما تفيدك. اوفك منه، هذا يريد يوسوس لك. تريد تصير مهندس؟ او طبيب؟ لازم تقعد تقرأ وتعوف. يا هندسة يا صيدلة يا طب، دعوف عمي يصير مطرب، دباع المطرب مش قد حلو، شحالاته يخبط. والنور حسن. شهرة وفلوس، باع المطرب خبط مطرب. يريد يضيع مستقبلك، عوفه، خليك وياي. انت خلي نصايحك الك، وانت ما تقدر توسوس لي، لان انا عندي طموح واقدر احققه. بعظم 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 بعظم. ايه يا اخوي ابو عظم، تعال اصعد تعال اصعد تعال اصعد. يا ولد منو ما دافع؟ يا ولد منو ما دافع بعد؟ هاي ما ثلاثة اخوي. منو ما دافع يا ولد؟ يا ولد بعد الف يا ولد. الله يخليكم. okay حبيبي. منو ما دافع يا ولد؟ الله يخليكم. معود. ترى روحي واصله لهنا، فضونا. 500 اطلب خالص. يابا تشلبت هسه اعطيك اياها يا معود. هاي هم انت؟ اي طبعا انا يا قلبي قابل اعوفك وحدك. ها فاتتك دراستك بشي؟ قالوا شهادة ضامه بالشكبكه. لك دباع، وقلت لك صير مطرب، بس دباع على المطرب شلونه يخبل. حسن. يلا بما انه راكب وياك راس الشارع.